بسم الله الرحمن الرحيم. نواصل مع الريدريسار تريفازي اون بوان دو غريت نون كوموندي. يعني احنا نعطيو اكزامبل. عندنا هذا الديود دي ان، يعني اذا كان لو ديود دي ان فونكسيون يخدم مع لو ديود دي 6. واش معناها الكره هي عندي على دي ان هكذا هكذا هكذا، وبعد يروح يوصل عند الديود دي 6 ويكمل الطريق ويخرج من يو بي. هنا في البوان هذا راح نتحصلوا على اون طونسيون كومبوزي، واش يسميوها اي ا بي. يعني هو دخل من الاي ا وخرج من الاي بي، نتحصلوا على طونسيون كومبوزي هي اي ا بي. cette tension composée est supérieure à la UA. يعني UAB supérieure à la tension simple UA. UAB supérieure à la UA. يعني هذا يسمى بالبون ولذلك نسميه بون دو غريتس. لو كان الديود دي 1 يخدم مع الديود دي 2، يعني لا طونسيون حتأدي هكذا مع الديود دي 1 تأدي هكذا هكذا، وبعد تروح تأدي على ديود دي 2 وتخرج عبر اليو سي. حنتحصلوا على اون طونسيون كومبوزي يسميوها يو ا سي. يو ا سي سوبيريور على طونسيون يو ا، وهذا هو لو بون. دونك هذا لو بون هو اللي مدنا اون طونسيون سوبيريور. واش معنى طونسيون سوبيريور؟ يعني اون بويسونس سوبيريور، لان البويسونس تساوي لا طونسيون في الكورون. الان عطينا مفاهيم كيفاه يفونكسيون السيستم هذا، كيفاه يخرج لنا من طونسيون سامبل تخرج اون طونسيون الفي. الان نروحو ندرسو لو دياغرام فيكتوريال دي طونسيون دو سورس. هنا on a des tensions, on a les tensions opposées, les tensions et les tensions opposées. On va tracer les bras des tensions composées. واش معناها؟ هنا هاي قلنا لا طونسيون تدخل من يو ا وتخرج من يو بي، نتحصل على يو ا بي. تدخل من يو بي وتخرج من يو ا، نتحصلوا على ان طونسيون يو بي ا، يعني طونسيون يو ا بي ولوبوزي تاعها يو بي ا. كذلك لا طونسيون تدخل من يو ا وتخرج من يو سي، يو ا سي، وتدخل من يو سي وتخرج من يو ا، نتحصلوا يو سي ا. يعني لي طونسيون اوبوزي، يعني ها هما يو ا بي، يو ا سي، يو بي ا، يو بي سي، يو سي ا، يو سي بي. فحنا نرسموا الدياغرام فيكتوريال تاع لي طونسيون هادو ولي طونسيون اوبوزي. فها هي عندنا لا طونسيون سامبل هاي يو ا. كيفاه نرسمو الدياغرام فيكتوريال؟ هاي لا طونسيون يو ا، نرسمو لا طونسيون تاعها اوبوزي. فها هما لي طونسيون هادي لا طونسيون يو ا، هاي لا طونسيون اوبوزي تاعها هي موان يو ا. هاي لا طونسيون يو بي، هاي لا طونسيون اوبوزي تاعها موان يو بي. هاي لا طونسيون يو سي، لا طونسيون اوبوزي تاعها موان يو سي. لا طونسيون يو ا موان يو بي، يو ا مع موان يو بي، ها هي. فنديرو هذا نديرو له تمديد هكذا وهكذا ونرسموها. هذه لا طونسيون يو ا بي، يعني هذا ها رسمناه، دينا له خط متوازي هكذا، وهذا ها هنا نتحصلوا يو ا موان يو بي، نتحصلوا على طونسيون يو ا بي. ها هي يو ا بي، يو ا مع موان يو سي، يو ا مع موان يو سي، ها هي نفس الشيء. يعني هذا نرسمه هنا هكذا، وهذا نرسمه هنا هكذا. نتحصلوا على يو ا سي، يعني يو ا بي ها هي، يو ا سي ها هي. فهذه يو ا بي وهذه يو ا سي. فيما بعد يو بي يو بي موان يو ا، هاي يو بي مع موان يو ا، نفس الشيء نمدو هكذا وهكذا ونرسمه. فتحصلنا هنا على يو بي ا، يو بي موان يو سي، يو بي موان مع موان يو سي، نفس الشيء
نديرو تمديد هكذا وهكذا ونرسمه. يعني هذه هي يو بي سي، يو بي سي. الآن يو سي مع موا اي ا، يو سي مع موا اي ا، يعني هكذا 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 ونرسم. ها تحصلنا على يو سي ا. واش مازال؟ لما نرسم يو سي موا يو ا، يو سي ا، يو سي موا اي ا، يعني هذا نمدو هكذا هكذا ونرسمو هذاك. فهذا هو يو سي بي، يو سي ا، هذا هو يو سي ا، يو سي ا. يعني احنا عندنا يو ا بي، يو ا سي، يو بي ا، ثم يعني بعدها نقوم بمسح لي طونسيون اوبوزي سامبل، هادو وهذا وهذا نمحيهم. هاهو ونوصل هكذا بين هذا وهذا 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 وهذا، يعني كما ستلاحظون هذا هو دياغرام فيكتوريال دي تونسيون دو سورس. يو ا بي، يو ا سي، يو بي ا، يو سي ا، ها هي يو بي ا، هاي يكون بهذا الشكل. ونواصل في فيديو آخر إن شاء الله.